مزمور 24 من صلاة باكر. إليك يا رب رفعت نفسي، إلهي عليك توكلت، فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي، لأن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون، ليخزى الذين يصنعون الإثم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي. وإياك انتظرت النهار كله. أذكر يا رب رأفاتك ومراحمك، لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهالاتي لا تذكر، كرحمتك أذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب. لأن الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحق، يعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظي، عهده وشهاداته من أجل اسمك يا رب. اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها نفسه؟ في الخيرات تثبت ونسله يرث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يكتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كثرت، اخرجني من شدائدي. انظر إلى ذلي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي فإنهم قد كسروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى لإني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لإني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائده. هللويا.